وكيل مدرسة بيحل الامتحانات بدل الطالب. تعال اقول لك ايه اللي حصل. ابن مدير مدرسة تبع إدارة الفتح التعليمية في أسيوط، ولد في تالتة إعدادي كان بيمتحن امتحان الشهادة. جه وكيل المدرسة عايز يعمل الواجب ويجامل أبوه اللي هو مدير المدرسة، وقال إن هو هيحل الامتحانات مكانه. وبص بقى الخطة والاتفاقات والحاجات اللي بيعملها. اتفق مع رئيس لجنة الامتحانات، واتفق مع مسؤول الأمن، ومع مراقب أول اللجنة، ومع مدير التعليم الإعدادي. كل ده اتفقوا إن هما هيحلوا، أو إن الوكيل يعني هيحل للولد ده. وفعلا حللوا 6 امتحانات. الامتحانات اللي حلها له العربي والدراسات والعلوم والهندسة والجبر والإحصاء والإنجليش. لولا بقى ان رئيس اللجنة قدم بلاغ في مديرية التربية والتعليم باللي حصل، مديرية التربية والتعليم جابوا الوكيل اللي حلله ده وجابوا الولد، وقارنوا الخط بتاع ده وده، خط وكيل المدرسة وخط الولد، لقوا ان فعلا الخطين الاتنين مختلفين تماما. فهنا اتأكدوا ان وكيل المدرسة بالفعل هو اللي حل للولد ده، واتحول هو والناس اللي اتفقوا معاهم دول كلهم للمحكمة التأديبية. طبعا موقف غريب جدا، موقف بيثبت لك التعليم رايح لفين. مهما كان وزير التربية والتعليم بيبذل أقصى جهد عنده عشان يحسن من التعليم في مصر، لكن الناس دي بتسوق التعليم تماما في مصر. قولوا لي شايفين الموضوع ازاي من وجهة نظركم في كومنتات، هل ده ينفع انه يحصل ولا لأ؟ قولوا لي.